أنا على التليفون الدكتور مصطفى وزير مدير عام آثار الأقصر. أهلا بحضرتك. اهلا وسهلا، ازي حضرتك؟ أهلا بحضرتك. كل سنه وانتم طيبين والساده المشاهدين بخير. وحضرتك بخير طبعا. يعني واضح ان الاستعدادات على قدم وساق لاستقبال الاحتفال ان شاء الله بعد يومين، بس احنا شايفين ما شاء الله صور مبهرة. يعني واضح ان الاحتفال المرة دي معمول بشكل مختلف. هو الحمد لله المره دي معقول اولا في القاعه منحوت الثلاثه في منحوت الثلاثه داخل معبد الاقصر، والاستعداد على قدم وساق وحاجه جميله جدا وابهرت محافظه الاقصر. زائد الحاجه الثانيه والجميله انه جميع اهالي الاقصر فرحانين جدا بتشريف فخامه الرئيس الصيني للمحافظه، وطبعا ليها مردود ايجابي كبير جدا. وبدات البشاير بتاعته من 3 ايام، اعداد سياحه صينيه، وفود الصينيه اللي بيزوروا معابد الكرنك وبيزوروا معابد البر الغربي ومناطق وادي الملوك والملكات والمعبد الدير البحري باعداد كبيره جدا. فالحمد لله الحمد لله مؤشر حلو، والمصريين هنا كلهم فرحين جدا بالتشريف الزياره دي. واضح من الصور كمان ان هيكون في عروض فنيه مشتركه مصريه وصينيه. واضح ان في تدريب كمان لبعض الفنانين الصينيين اللي هيشاركوا في الاحتفاليه. هل الصوره اللي وصلنا صح؟ هو احنا دلوقتي في معبد الاقصر. انا اتحركت حتى بعيد بالتليفون شويه عشان على وشك البروفا اللي قبل النهائيه انها هتبدا دلوقتي. البروفا دي عرض مشترك ما بين الاوبرا المصريه وما بين الاوبرا الصينيه، بمناسبه طبعا عارفه حضرتك مرور 60 سنه على العلاقات الثقافيه المصريه الصينيه. فهيبقى في حفل رائع رائع رائع. ولو بصينا على منظر الخلفيه بتاع اعمده الملكه منحوت الثلاثه في الخلفيه مع بدايه مدخل قدس الاقداس، والاعمده على اليمين وعلى يسار المشاهد. لا موقع عرفوا التنسيق وعرفوا يختاروه بشكل جمالي غير عادي الحقيقه. هم كانوا طبعا الوفود اللي كانت جت قبل كده عملت تشيك على مناطق كتيره، منها البر الغربي ومنها في الشرق هنا. راحوا البر الغربي، راحوا على معبد حتشبسوت، وراحوا على معبد هابو، وراحوا على معبد الكرنك، وجم على معبد الاقصر. فشافوا ان انسب مكان للوضع ده هو معبد الاقصر، فاختاروا فناء او بهو او منحوت الثلاثه داخل معبد اقامه هذا الحفل الاوبرالي الرهيب. احنا بقالنا قد ايه تقريبا بنحضر في الحفل ده؟ ده في تجهيزات تمت هنا في الاقصر، في تجهيزات تمت في القاهره. انا هتكلم على التجهيزات اللي تمت في الاقصر هنا. دي بدات من يوم 9 بدات الوفود الصينيه اللي هي بتوع الاوبرا انهم يجوا. بدءا من يوم 10 صباحا ابتدت التجهيزات في الاضاءه والستيج الصغير، المسرح. تلاحظ لي كمان انه برضو هم طبعا ما كانوش بيعملوا حاجه توقف مسار الزياره. المعبد كان مفتوح واستمر مفتوح للزياره، ما توقفتش الزياره. بس كان حد عاملين الستيج بتاعهم جزء منه يمين جزء منه شمال، وسايبين رامب في النص مسار للزياره. انا لاحظت حتى جميع الجنسيات والمجموعات الاجنبيه، اوروبيه بقى، اجنبيه، امريكيه، كله اللي جاي كان بيستمتع بالمنظر اللي هو شايفه. وبجانب انه في المرشد السياحي بيقوم بعمليه الشرح مثلا داخل المعبد، هو كانوا برضه بيتفرجوا على تجهيزات المسرح بشكلها ازاي، وكانوا بيستمتعوا جدا. يعني اعتبروه كانه مزار اضافي داخل معبد الاقصر. مبهر الحقيقه للمجموعه دي. مبهر. طيب حضرتك بتقولي انه في وفود سياحيه صينيه بدات تتوافد على مدينه الاقصر. ازاي ممكن نستغل عرض بالشكل ده وتجهيزات بالشكل ده لدعايه عالميه لمدينه الاقصر من جديد؟ الميديا منها، مش الميديا بس المحليه، احنا بنتكلم على ميديا محليه وميديا عالميه. يعني مثلا قنوات بدون ان ذكر اساميها، لازم قنوات عالميه لازم تيجي تغطي الحدث ده ممكن بعضهم ينشروا، يعني يعلنوا يذيعوا على الهواء، والبعض ممكن يسجلوا ويعلن فيما بعد او يذيعوا فيما بعد. طب هل احنا بدأنا نبعت دعوات للقنوات دي العالميه؟ مما لا شك فيه. احنا مش دورنا كوزاره الاثار، لكن مثلا الاوبرا ووزاره الثقافه. وعلى فكره الحفل البروفا اللي بتقام حاليا دي حاضرها وزير الثقافه المصري، وزير الثقافه الصيني، ومحافظ الاقصر. الثلاثه هم قاعدين قدامي في منظر جميل جدا، بيدوا دفعه للناس اللي عملوا البروفا، وحاجه رائعه. انا مش عارف اوصفها قد ما انه حد لازم يجي يعيشها، يعيش الوضع نفسه، يعيش الحياه، تسملت تفيلت انه يشعر بيها او يحس بيها. احنا بمجرد ان احنا بنتفرج على بروفات اللي عارضين على الهواء او حتى الصور في حاله من الابهار. يا رب ان شاء الله يكون الحدث ده حدث مهم جدا ويكون ليه عائد ايجابي ان شاء الله على مش بس على الاقصر، على كل السياحه المصريه. بشكرك
شكرا جزيلا الدكتور مصطفى وزير مدير عام الآثار بالأقصر.